كل شعب عنده واحد الذاتية كاينه في كل فرد من الافراد ديالو وكتميزو على الشعوب الاخرى. ولكن اذا كان عندنا تعليم ما مرتبطش بالذاتيه ديال الشعب، في هذه الحالة ما تيخرجوش لينا النخب، وحتى لا خرجوا تيكونوا منفصلين على الواقع وما تيفهموش الشعب وما تيحسوش به. وهذا الشيء اللي طاري في المغرب. التعليم ديال المغرب من الابتدائي حتى ال lycée فرنسا خاشيه فيه صباع، وهذا الشيء اللي تيخلي ان les standards ديال النجاح اللي فيه حطاهم فرنسا. وهذا النظام التعليمي ما كيكونش مرتبط بالذاتيه ديال الشعب، بل كيكون كيدير اعاده تعريف للذاتيه ديال الشعب. هادشي اللي تيخلي ان النجاح مربوط بشحال انت قريب من فرنسا، شحال انت فرنساوي. وهكا تيخرجوا لينا نخب ما مرتبطينش بالمغرب، اعيد تعريف ذواتهم، ما هما فرنساويين ما هما مغاربه، وهما اللي فيما بعد تيوليو وزراء ما تيفهموش الشعب، ما فاهمينش المشاكل المغرب. هما راه ما تيكذبوش فاش يقول لك راه درنا ودرنا ودرنا، كتقول او فينا هو هادشي اللي داروا ما كيبانش ليا، راه بصح ما كتبانش ليهم، حيت هما راه منفصلين على الواقع اصاحبي. الهوية ديالهم باقي ناقصه واحد البوزل، راه vrai ما كيشوفوكش، حتى كيسحب لك كيكذبوا زعما فاش يقول لك راه ما كنشوفوك. وهاد المنفصلين على الذاتية ديالنا وهما اللي من بعد تيبداو يديروا لنا برامج بحال جام شو. هذا البرنامج اللي انا ماشي كنشوفوا شكون فيهم اللي غيرابي مزيان، كنشوفوا استلاب ثقافي بامتياز، شكون فيكم اللي غيعرف يكون ميريكاني. داكشي علاش دوزام براسها فقدات الهوية ديالها، حيتاش ما بقاوش فيها ناس اللي مرتبطين بالشعب، ولات كتلصق اي حاجة غا المهمة هذه. وفاش تبغي تقرب من الشعب مرة مرة تدير لك امودو ولا تدير لك شي برنامج ديال الصنايعيه.